دريت؟ خير ان شاء الله. بن لادن. شو بو؟ بن لادن مات. بن لادن مات؟ ايه ما دريت؟ لا والله. ما عم تتفرج على التلفزيون؟ ما يا زلمه، ما عم تفتح فيسبوك؟ ما في خلق، ما في خلق. ما شفت الصور كمان؟ والله بن لادن مات؟ ما شفت الصور؟ والله ما هلا منك عم بدري، ما لحقت اشوف شيء. لا انا شفتهم الصور. ما شفت صورة اوباما؟ كمان اوباما؟ كان قاعد هو وهيك الاكابر تبعته. انه شو يعني عم ينعوه؟ لا هو صورة هن عم يتفرجوا على التلفزيون. على اساس على العملية اللي عم تصير. انه مو دريانين هن يعني. هلا هن ما بيعرفوا. يعني قبل بيوم ما كان عنده خبر اوباما بالقصة. وهيك سبحان الله فاق الصبح اوباما قالوا له انه والله انه مسكنا بن لادن بدنا نقتله. او انبسط. ايه انت دغري اجى قعد، بس بالصدفة كان يعني كان هيك كأنه وشه مرتاح، يعني انه كأنه عرفان، كان عرفت في شيء اسمه انه قلبك بيحسك، هو كان قلبه حاسه. هو ايه قلبه دليله شكله. ايه كان قلبه حاسه، بس اضطروا يقتلوه. مات يعني، الله يرحمه سيدي. مات، ما هن ما كانوا بدهم يقتلوه. ما كانوا ناويين. كانوا هيك حسيت بيمسكوه وبيقدموه للمحاكمة. عادلين، يعني يحاكموه محاكمة مدنية مثل أي. ايه عادلين أخي، جماعة بيفهموا بالعدل. أيوه. يعني بركي مثلا طلع هو مو قصده. بعدين بدهم يقتلوه، يعني معقول استنوا، معقول 17 سنة ما طلع بإيدهم يقتلوه؟ ايه يعني ما كانوا قتلوه يا اما بن لادن كثير يعني بالطمامة وحش. الطمامة معروف بن لادن. يعني لو في ميدالية ذهبية مثلا بالاولمبياد في لعبة الطمامة مثلا بياخذها دغري، هو بياخذ هو الذهبية والفضية والبرونزية كلهم بياخذهم. كثير شاطر شاطر شاطر. بس كانوا ما بدهم يقتلوه، بس اضطروا، لانه يعني هو قاوم، قام هن اضطروا يقوصوا على مرته ويتقوصوا عليه ويقتلوه هيك، يعني هيك أيوة. هيك عم يحكوا. صار يعني مناوشات يعني، كان بدهم يقدموا له المحاكمة ويشوفوا شو بيطلع معهم، بركي طلع بريء الزلمة. احتمال، بركي مثلا بالغلط، يعني هن وقت كانوا يسرقوا طيارات بباكستان او بافغانستان كان يعني ما في بنايات عالية. مشان هيك طرقوا البرج العالي. بنيويورك في بنايات عالية، بس ما متعودين على البنايات يعني العالية. بباكستان إذا شقت حالها 10 طوابق. هن بيحسبوا حسابهم، بيخيلوا هيك، بيسلموا على العالم وكذا. شلون مثلا واحد سرق سيارة وش هيك، بس طلع في بنيويورك بنايات عالية مو عامل حساب، عبى فيه. هن بالعادة بيكونوا ماشيين مثلا بيطلع بالطيارة بصفها بيطلع على بيته خلص. يعني بيسرق أحيانا بيرجعها على المطار، أحيانا كذا، بتعرف يعني، بس إنه هيك مات. يعني كان لازم، ما بعرف يا سيدي، هو يعني هذا كمان ما دريت. خير شو كنت عن اخبار يا زلمه؟ لازم ارجع اتابع. دفنوه، بس تعرف وين؟ دفنوه؟ والله منيح. وين دفنوه؟ ما بتعرف وين دفنوه؟ وين لازم، وين عم بلده مثلا رجعوه على السعودية ولا لا افغانستان؟ انا ما لا لا هون ولا هون، بيناتهم. بيناتهم. افغانستان والسعودية. يعني ايران يعني مثلا؟ لا لا، دفنوه بمحل هو بينات الكل. اها. للكل يعني وين انت بسوريا؟ بيناتنا. بيناتنا كلنا يعني، بيناتنا كلنا كإنسان ولا كعرب ولا ككل شيء يعني بتزبط. وين دفنوه بمحل بيزبط انه وين ما كان، انه مين ما كان يعني. دفنوه بتعرف بحر العرب. اوف. بالبحر دفنوه؟ بالبحر عربي وبحر العرب. هذا من اول الناس. لو كان هندي هي بدعة، هي كانوا دفنوه بالمحيط الهندي. لو كان هادي لانه عربي كانوا دفنوه بالمحيط الهادي. مع انه ورش هو بقى عربي دفنوه ببحر العرب. يا حرق حريشه والله بدعة هي يا زلمة. دفنوه بحر. ليش دخلك؟ لا لا ما بدك تعرف ليش. لازم يعني خبرية هي لازم تنفهم. دفنوه بحر العرب خير ان شاء الله. ليه؟ كله قذارة، بحر العرب كله قذارة. قالوا مو فارقة يعني. بيضيع ما بيبين. طب ليش ما دفنوه بشي بلد؟ بيخافوا يصير حروب مشانه. ايوه. امريكان بيحسموا. يعني هن سالوا البلدان وما رضيوا، ولا هن بالاساس قرروا انه ما خرج يندفنوا؟ لا هي صارت شغله بسرعة، نحن هلا بعصر السرعة. يعني هيك انشلشوا. يعني قبل بيوم اوباما كان سهران قاعد مع ميشيل هيك مرته المساء وقاعدين هيك قعدة رواق، ما بنوم. ثاني نهار فاق بدهم يقتلوا اوباما، بدهم يمسكوه، ما حسنوا يمسكوه، قتلوه، وين بدهم يدفنوه؟ زتوه بحر العرب، خبروا العالم. هي اللي اسمها ساعة الغفلة. هي هي ساعة الغفلة، اجت على ساعة الغفلة و مسكوه. دخلك. طب سؤال، نحن فينا نقول بقى يرحم ترابك يا بن لادن؟ لا ما فينا، صعب. يرحم مياتك. بالعادة واحد بيكون ميت مثلا قبره متر مترين بتقول له ايه يرحم ترابك، هذا بحر العرب صعبة. يرحم مياتك يا يرحم مياتك، يرحم مياتك. مياية مياية. وعلى فكرة بس يعني نحن زعلان، ما انبسطوا الامريكان فيه. انه فرحوا. يعني صار فيهم مثل اللي بيتفرج على فيلم لارنولد، عرفت؟ بيعرف انه هو رح يربح بالنهاية ارنولد، بس لما يربح ارنولد بالنهاية بينبسط. بينبسط. وهيك صار بالامريكان، انبسطوا. برافو. هلا انت حسبها، اذا واحد هيك مثلا انت قاعد ببرندة مثلا، اجى زلمة بسيارته، طب خبط سيارتك، بتزعل منه يعني، اذا ما بتفرح له، بتفرح يعني انه خلص من واحد اذاك. ايه بس هيك يعني. بس هو ما اذى هون بدون قصده، هو يعني ما أذى. بعت عالم يسوقوا طيارة ضربوا بالهذا يعني بالغلط، يعني هي صارت سوء تفاهم يعني. يا سيدي الله يرحمك يا بن لادن، الله يجعل اكبر المصايب خير. امين يا الله. يعني ما الله يرحمه. الله يرحمك يا بن لادن. الله يرحم مياتك يا بن لادن. والله والله كنت كان منيح.